الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأت المرأة المتزوجة أن يدها فيها أموال وهي تعد النقود، علامة أن هذه المرأة تشعر بالرضا في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأيت أنك تأخذ أموال من شخص ما، علامة أن هذا الشخص محتاج مساندتك ومساعدتك في الحياة له، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأيت أنك تعد النقود في المنام بيدك، علامة أنك اللي انت مشاكلك هتحلها في الحياة وهتتغلب عليها وتشعر بالرضا والطمأنينة في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأيت أموال بعدد نقود بعملة كبيرة، علامة أنك رزقك كده بالبلد هيوسع بكل سهولة في الحياة. لو أنت عثرت على أموال بعملة كبيرة، عملة 100، عملة 200، عملة 500 وهكذا، كل ما يكون الرقم كبير علامة لرزقك هيزيد بكل سهولة في الحياة، مش هيكون في عواقب، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأت البنت العزباء في المنام أنها تعد الأوراق المالية، علامة أنها سوف تتزوج إنسان ثري جدا، والله أعلى وأعلم. إذا رأت البنت العزباء اللي هي دخلت مكان وهذا المكان مفروش بالحرير وعليه أموال عملة كبيرة، علامة اللي هي تتزوج إنسان غني مش ميسور كمان. ميسور ده يا دوب عايش، إنما هيكون غني بمعنى الكلمة. لو شافت غرفة نوم مليئة فرش بالحرير وعليها نقود، علامة أنها سوف تتزوج إنسان ثري بما تحمله الكلمة من معنى، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأيت في عملك أنك تعثر على أموال في المنام، والله أعلى وأعلم، علامة على ترقية في هذا العمل، أو سوف تصل إلى منصب أكبر من الذي أنت فيه، والله أعلى وأعلم. أما إذا رأيت أنك عثرت على أموال ولكن كانت العملة ضعيفة أو قليلة الرقم، علامة أنك ستظل فترة لا تتلقى، مش هتترقى، هتفضل فترة مش هتاخد مكافآت، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر، صحيح الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء كذب أن يحدث بكل ما سمع، صحيح الإمام الترمذي والألباني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أفسد امرأة على زوجها فليس منا، صحيح الترغيب.